سلامكم، كنتمنى تكونوا بخير وهنيني تكون كتشوف في هذا الفيديو. الفيديو ديال اليوم غيكون التحدي ديال لو خيروك. ولكن هاد المره ما غاديش نعطي انا لو خيروك من عندي هو يعطيني لو خيروك من عنده. زهر. حنايا عندنا زلافه، درنا 4 ديال لو خيروك، وغادي نديرو حجره ورقه مقص. اللي جات فيها عدا غيديرها. يلا حجره ورقه مقص، حجره ورقه مقص. يس ربحت. المهم انا دابا غادي نختار هذا. صراحه ما بانتليش فيه، سمحي لي حيت راني نسيت على غفله. نزيد هادي زيت مسدوده مزيانه. لو تاكل خير نصف ملعقه شاي تضرب ماماك. ويلي طبعا حل غناكل نصف ملعقه شاي ونضرب ماما تنهبل. يلا نمشي نجيب الشاي ونرجع لكم. المهم دابا رجعت لكم، جبت اتاي وناكل. بسم الله. انا نختار هادي. يا ربي يا ربي يا ربي يا لا ربي. عجبني. لو خيروك تبوس يدي 5 مرات، تضرب نفسك كف اما يضرب راسو بطرشه ولا يبوس يدي انا 5 المرات. طريشه. يلا ضرب. لا اخويا انا نضربو بطرشه. انتي انا اما تبوس يدي 5 المرات لا نضرب بطرشه. لا نبوس يدي 5 مرات. 3 4 5. يلا دابا غادي نهز انا. سمحوا لي. يلا سير انا دابا هاد. لو خيرك كاس ماء نصف ملعقه ماء. بين السوق كاس الماء نمشي نجيب كاس الماء ونرجع. المهم كيف ما قلنا جات فيا كاس الماء هو عامر. لا راه فين طلعت. خلينا نشوف الماء. انا بعدا خسر بقي واحده الناس. يا ربي السلامه يا ربي يا ربي. لا لا لا. لو خيرك تقطع شعرك ولا تاكل نص حامضه. ها انت ما تخير ليا دابا شنو شعره ولا ما يقطعوش. انا نعطيكم الكرامه ديال كنسمع بعدا هاد الوريقات هنا. بود حامضه. يلا سقطع نص حامضه واش. دروك حنا جبنا الحامض. المهم هو ياكلها. يلا بدا. سرديو الفيديو راه غير طويل على حساب شغلي انا. بعد ما ياكل حامضته غادي نرجعو ليه. من بعد ما سالها صافي غنوريكم باش متكونش. ها تقدر كاع. المهم سالها دابا الحامضه. المهم ما تنساوش ديروا لايك، ابوني، كومنتير. دخلوا الفيسبوك ديالنا تلقاوه في صندوق الوصف. خليونا كومنتير كنبغيوكم بزاف وباي باي.